الجن. ضيف حلقة اليوم الشاب محفوظ. الشاب محفوظ جا باش يحيي عرس. لما جلس مع ليلي أبدا تشكيله باللي الخدمة ماتت عندها، وراهي شاكة راهم داروا لها سحر، وعليه راهي تستنى في الراقي. وعليكم السلام. في هذه اللحظة يدخل الراقي. مساء الخير خويا. خويا العزيز، واش راك شيخ؟ ça va لاباس؟ وين نروحوا؟ وين ترقي؟ لا لا خويا، هنا المحل هدايا. بعد ما شكات ليلي للراقي وضعية المحل، قالت له واش راهي تلقى دايما عند مدخل نتاع المحل. الراقي طلب قرعة تاع الماء وطلب من كل واحد موجود داخل ال resto باش يشرب، وهنا أبدا الراقي في عملية تحصين المحل. ما مش رامين هنا الداخل. هذا البير هاني انا وسوسني بالبير. انا تاني، انا من نهار اللي كريت. حوجيه. يا يما كتكحل. يا شو هذا؟ يا يما شوف كتكحل. يا نار. محفوظ افشل كي شاف سليم تغير اللون نتاعو. محفوظ نقول لك حاجة، مازال ما شفت والو. تقول لي ماشي نخدم، انت مخلطه كاع الدعوة عندك، تقول لي ماشي انا نخدم ما مليح. شفتوش كاع منين انت، منين دخل هدايا القط نروح هذا؟ ليلي ليلي روح. وين تروح؟ والله غير روح يا بابا حمد. يا يما تروح تخليني. الرحمة على ودك. لا اقعد قدامي خويا العزيز. يعني مليح معاك، يعني عاقل، ما تخلينيش نحرقك. واش محفوظ علي ما راك تحوس على القط؟ يا وراه جايك اكثر من القط. يا واش راه يستنى فيك يا محفوظ، واش راه يستنى فيك؟ شكون بعثك؟ شو القط لك حل هذا؟ شريت شو شريت عيني. يا يما اليسر، يما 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 العزيزة. يا بابا يا بابا، يا خويا محفوظ، يا خويا محفوظ، شنو هذا؟ يا لطيف يا لطيف، عود بلا بشطراتي بلا بشطراتي. يا خويا يا خويا شنو هذا؟ انا على بالي، انا على بالي بلي كاينه حاجة ما فهمتش. سهرت سهرت اما هنا قوم تاعك، وراهم، وراهم وراهم وراهم، ويا وراي بسبعة ما يديروكش بايدي، ما تخافش. ما بالك يخرجوا خويا، بالك يخرجوا من الباب. علاش تخلطي في الباب؟ يا ودي شوف لنا الشيخ هذا، شوف كاس، نحي له الكاس الشيخ، نحي له ما الكاس، يديروكش واحد. نحي له الكاس يا شيخ، نحي. خويا ربطوا ولا شوفوا واش دير له يا خويا العزيز. هذا يا يما شيخنا، شنو هذا الشيخ؟ يما جايين. هادو يما الشيخ قال لكم جايين. الشيخ قلبي ويدور. تخرج ولا ما تخرجش؟ تخرج ولا لا؟ لا بالك مسحور على بالك. ولا جاي؟ قوم تاعي. خلاص قوم تاعك جا واني حرقتهم، اني حوستهم. قوم تاعك وراهم. يا خويا شوف اللصق، شوف ما اللصق. كان حتى واحد، ما كاش. هذا يا يما العزيزة، يا يما يا يما يا يما يا يما. ها يخرج، دي السحر تاعك وخلينا. لا مش طاجب. اخرج. وش بيه هذا؟ وش بيه؟ وش بيه هذا؟ هذا عنده تعطيله. تعطيله؟ وين تعطيله؟ وين داروها له؟ هذا يخرج. ريح نحرقه. وين داروها له تعطيله؟ خويا وش مسحر عنده؟ هيا قول لي، مأكول مدفون مرشوش. خليني نروح، راك ضيعت لي بزاف الوقت وانا مانيش حابب نحرقك. خليني نروح. هيا كلا سحر. مأكول. وين كلاه؟ كلا في كاش فرح. فرح؟ نعم. لا لا. يا يما. افتح فمك، افتح فمك، افتح فمك باش يدخل عندك الداخل. وش يدخل عندي هذا؟ افتح. انا فتاش. افتح. انا فتاش. لا لا، شو يدخل عنده؟ وش يدخل عندي هذا يا؟ افتح. شوف واحد اخر جيت لي هذا. نوض نوض. هيا اخرج، ادي السحر تاعك. نوض. اخرج. اوقف اوقف. تدي السحر تاعك وتروح ولا لا؟ لا. نوض. تدي السحر تاعك وتروح ولا ما تروحش؟ عندي شروط. شروط؟ وشو شروط عندك؟ نوض. ولو كان يموت تعاهد ربي بلي تخرج. نعم. دير لي عهد بلي تخرج. عهد. نوض نوض. شو يقول لي الشيخ؟ نوض نوض. ما يقدرش يخرج. قال لك هذا دخل بشروط يخرج بشروط، لو كان يخرج هكذاك القوم تاعو يأذيوه. عايشين يعني هما عندهم عالم كيما احنا، ما كانش يعني اختلاف، هما زايدين قبلنا في الارض. بصح واش شروطو شيخنا؟ وشنو هي الشروط تاعك ما عدا الشرك بالله؟ بصح شيخ شوف ما عدا الشرك بالله. قلت لك حل شفتو؟ ما عدا الشرك بالله. وشنو هي الشروط تاعك؟ هذا وش به هذا؟ نوض اقعد يا عبدي، نوض اقعد. لا تجيب لي ما تخافش القوم تاعك، لا ما زيد تخافش. تعيطي ما تخافش القوم تاعك. ما زيد تعيطي لي خليني. انا واش عيطت لك على جال ما زيد ما الخدمة، نخداش ما ولا نخداش. على بالي. كي كاتب ساعة ساعة عندك ما عيطتيليش، كي راح لك الغازي عيطتي جيتني لي. انت تاني. لا لا ما نجيش، ما تعيطي لي. عرس تيلي ما هذا عرس. نخدمش، ما قال لا عرس لا والو. التلفزيون هذا الاخت. لا عيطي لي لا. شا عندك ما عيطتيليش؟ شكون عطاك ال numéro تاعي شكون؟ كان عندي ال numéro تاعك. يا ودي شبيك؟ ناني بليس jamais عيطتي لي، عندك خدمة ما عيطتيليش لي. زعما كي خممت عليك على هاد العرس قلت هذا تخمام. اي ولا على بالي، وين على بالي؟ قلت لك حاجة إيما. السيد منا وين على بالي اللي يصرى يا هذا خويا؟ هذا والتخمام. يا خويا ولا على بالي بلي هكذا، ولا على بالي. انت كي تعيطينا قلت مسكينه تخمم عليا. يا والله غير خممت عليك يا خويا، علاه دير لي هكا انت يعطيك الصحة ثاني. ليلي سمي فريها برك. إذا زدتي شفتيني درت هنا. خسارة عليك خويا محفوظ، خسارة عليك. عباك بلي نعزك ونشتيك، علاه دير لي هكا؟ على بالي بلي انايا هكذايا المحل، ولا على بالي؟ سليمان ناجح السحر. والشيخ شحال عندك ما تحوسي ليه باش يجي شحال؟ قلت لك 4 ايام ولا 5 ايام؟ ايه. صابني حتى اليوم باش يجي. ايه ما كانش كان محكوم. يا وراح راح القط. اقعد اقعد. قال لك اقعد اقعد اقعد. هذه القط وين راه؟ ولا على بالي اقعد. ما يستخرج بينا وراه القط هذاك وين على راه؟ بالي ما على باليش تخفى. يعني هما الجان يعني في عادة الأحيان يشبهوا بحيوان أسود. خفيتو شيخ، انت اللي خفيتو هذاك القط. وين راه القط؟ شوف ماشي نجي نشوف معاك. خويا تفضل. بالك ما تعرفش قال لك اقعد، قال لك تفضل اقعد يا حبيبي. القط هذاك وين راه؟ خفاه ما فهمتش انايا. قال كي رش عليه الماء. اربح اربح اقعد اقعد. الشيخ الأحمد اقعد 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 شيخ. بالك مسحور. ولا شكون؟ لا لا هذا يخدم معايا. ودي هذيك اختي هذه وش بيك يا شيخ واش من مولا يخدم بيك؟ معايا يخدم معايا. ما عرفكش انا الاخير. ايه القط هذاك وين راه ليلي؟ رش له الماء. قاعد تشوفي فيه قدام. ما تزيدش تخلع عليه تاع على سليم. يا واش يديروا؟ يا وشنو هو الشروط تاعك؟ وشنو هما الشروط تاعك؟ خلينا نروح ارواح ارقد. ارجع معك يا شيخ علي. ارواح ريح. اي من عزيزي. الشيخ هو اللي خفاه هذه الشيخ. هي اخر مرة اللي نهضر معاك. يا محفوظ طار عن بابا. والله ما خبيت وين القط دوكا محفوظ. بدا بالشهادة وخرج. انطق بالشهادة وخرج. وشنو هي الشروط تاعك؟ نقدر نقتلو على بالك، نقدر نقتلو بنادم هذا لو فيه. شكون تقتل؟ والله الشيخ اختي. ايه يا محفوظ هي سالم قال لك صفق صفق وراك من الصباح وانت تحوس على القتل كحل. حبيت تعرف شكون قتل كحل؟ يا هو القتل كحل هو جدو حسن اللي راح يوري لك جان. القط انا اللي حاوسته. يا جد ما زدت يا وانت ما لقيت وين تسكن هالجنة، وانت ما لقيت وين تسكن هالجنة، وسوستني ورطتني هولتني هلكتني جيب الراقي والطريق. يا محفوظ. على كل حال ما نقدرش نجوز رمضان بلا بيك. ربي يخليك. لازم كل رمضان نهار هذه في قناة شروق الجنح باش تكون deuxième saison ان شاء الله. واش يقول les fans ديالو في رمضان ان شاء الله شاب محفوظ؟ نقول لهم واش نقول لكم، عاود عاد جدو حسن زاد طيحني في الشبكه، و par l'intermédiaire تاع ليلي، ليلي مسكين عندها شحال ما عيطت لي، كي عيطت لي طيحتني في الشبكه. وجدو حسن ما تخفاكمش باللي عنده équipe choc، وتعيا تعس روحك، ما عندك ما تعس روحك يا والله، تعيا تعس روحك مع جدو حسن غير يغيبها لك. و un grand bravo، يعطيكم الصحة ورمضانكم بالصحة وكل عام وانتم بخير وبالصحة عيدكم إلا ما تلاقيناش. وتحية الجزائر، 1 2 3 viva l'Algérie. جيب الراقي مقدر يقدر عليك.